تخيل انك قمت من النوم وجهزت نفسك عشان هتاخد قهوتك بعد ساعة مع صوفيا في نيويورك، وبعدها هتقابل إلين في باريس عشان درس الفرنساوي، وبعدها تروح مول فيالاند في تركيا تاخد لك جولة مع أصحابك اللي هناك، ده لو أنا بنطق اسمه صح يعني. وفجأة تحس إنك حران، تقلع نظارة الواقع الافتراضي اللي لففتك العالم وانت لسه على سريرك، وتقوم على الدش تلاقي المية قطعة، تفتكر انك في الدنيا. فيلم خيالي صح؟ احب اصدمك واقول لك انه واقع اسمه ميتافيرس. تابع الفيديو ده عشان تعرف تفاصيل المصيبة اللي داخلين عليها، وانصحك تشوف الفيديو لاخره لانه فعلا مهم جدا لمستقبلك ومستقبل اللي بعدك. يا اهلا بيكم، ومعاكم رامي ابراهيم من جي توب ميكس وحلقه جديده من تكنو ميكس. عايز اذكر اولا مفارقه غريبه شويه. سنه 2015 نزلت موضوع على النسخه القديمه لموقعنا جي توب ميكس عن توقعي لجنون التكنولوجيا في المستقبل، ومن ضمنها انك هتقدر تنشئ عالم افتراضي خاص بيك وتعيش جواه من خلال نظارة الواقع الافتراضي. وكنت متوقع ان ده هيحصل بعد 50 او 100 سنة من وقت كتابة المقال، لكن ما كنتش اتوقع انه هيتحقق بعد اقل من 6 سنين. وده يدل ان التطور بقى سريع جدا زيادة عن اللازم بصورة جنونية فعلا. مارك زوكربيرج المؤسس والرئيس التنفيذي لشركة فيسبوك أعلن رسميا إن شركة فيسبوك اتغير اسمها وأصبح ميتا، مش ميتا، وإن اسم فيسبوك أصبح فقط مرتبط بتطبيق التواصل الاجتماعي بس، وإن تطبيق الفيس والتطبيقات الأخرى زي ماسنجر وإنستجرام وواتساب أصبحت ملك لشركة ميتا. إشمعنى فيسبوك يتحول لميتا؟ هقول لك حالا، بس ما تنساش تدوس على زر اللايك اللي تحت الفيديو، واعمل اشتراك في القناة لو انت مش مشترك لسه، ودوس على زر الجرس واظبطه على اول عشان يجيلك جديد للقناة. ميتا هو النص الاول من اسم نظام ميتافيرس اللي اعلن مارك عن تفاصيله في فيديو اشبه بافلام الخيال العلمي. طب وايه هو نظام ميتافيرس ده؟ بكل بساطة هو عالم افتراضي هيخليك تكون قادر انك تقابل الناس في اي حتة في العالم، تكلمهم، تشتغل معاهم، وتتفاعل معاهم فعليا من خلال نظارة الواقع الافتراضي او VR. بل كمان تقدر تبني العالم الخاص بيك من خلال تقنية 3D أو ثلاثية الأبعاد. يعني مثلا تقدر تبني بيت كامل بجميع المواصفات اللي انت حاببها، وتتجول في البيت ده وتقعد مع نفسك، تشغل مزيكا، تلعب جيمز، وممكن كمان تخلي بيتك ده في الفضاء أو حتى على جزيرة في وسط محيط. بل كمان هتقدر تتحكم في الشخصية الافتراضية الخاصة بيك اللي بيطلق عليها افاتار. طبعا مش افاتار اللي في الفيلم، مع ان شكلها كده الموضوع كان مرتبط ببعض. افاتار هو عبارة عن شخصية مصممة بال3 دي هتكون على شكلك وجسمك، وتقدر تلبسها الستايل اللي انت حابه لما تتجمعوا مع بعض في مقابلة مهما كان هي ايه. طب هو ممكن اقابل اصدقاء حقيقيين في عالم ميتافيرس؟ ايوه تقدر، وتقدر تدعو أصدقائك الحقيقيين من مختلف أنحاء العالم وتخليهم يجوا عندك في البيت الافتراضي اللي انت صممته بنفسك، تاخدوا قهوة مع بعض أو حتى تلعبوا لعبة سوا. كل ده وانت قاعد مكانك في بيتك الحقيقي، مش بتتحرك من مكانك. اتفاجئت؟ طيب خد التقيلة. مارك أعلن في المستقبل هيكون في أجهزة هولوجرام هتخلي حضورك بصورتك الحقيقية. دماغك اتلخبطت؟ طب ركز معايا بقى يا سيدي. يقول مثلا انت في مصر وصاحبك حاضر ماتش في بطولة كاس العالم في اي دولة تانية، صاحبك يقدر يدعوك من خلال جهاز الهولوجرام اللي هو يكون معاه، انت هتتجسد عنده والناس اللي هناك هتشوفك بجد، وانت من خلال نظارة الواقع الافتراضي هتشوف الماتش وكأنك حاضر معاهم فعليا. يعني فعلا افلام خيال علمي. لكن مارك برضو ما تكلمش بس على حتة الانترتينمنت او الترفيه فقط، هو برضو وضح ان ميتافيرس مش بس للترفيه، بل كمان هيسهل العمل عن بعد، او بمعنى تاني ميتافيرس هيكون بديل الواقع الحقيقي. يعني بدل ما تصحى الصبح تلبس وتنزل وتتبهدل في المواصلات عشان توصل للشغل،
لا، بكل بساطة قوم من النوم، البس النظارة بتاعت الVR وتبقى وصلت لشغلك، تقابل مديرك والموظفين وتقعد على مكتبك الافتراضي وعلى الكمبيوتر الافتراضي وتدخل على ملفاتك وتعمل شغلك عادي خالص. او لو انت طالب، بدل ما تروح الجامعة بتاعتك او تحضر كورس برمجة معايا اونلاين، ممكن نتقابل انا وانت في ميتافيرس وتشوفني بقى ونعيش حياتنا مع بعضينا. يعني هو تقريبا مش فاضل غير ان الناس تتجوز بعضها افتراضيا وتخلف روبوتات صغننين او فيروسات بقى. ومن رأي الحاج مارك ان الميتافيرس تأثيره على البيئة هيكون ايجابي جدا. اهو ده النتيجة، لان الناس مش هتحتاج تنزل من بيوتها، وبالتالي الزحمة هتقل والتلوث هيقل. طبعا كل الخدمات اللي بتقدمها شركة فيسبوك سابقا بقى هتبقى متوفرة في الميتافيرس. يعني هتقدر تكلم الناس على الماسنجر او الواتس وتتصفح الحساب بتاعك اللي هو على الفيسبوك. اما بالنسبة لاخواننا المطورين والمبرمجين، مارك بيقول لكم ما تخافوش، هنحتاج لكم عشان تعملوا تطبيقات والعاب تشتغل جوه عالم ميتافيرس. انبهرت ولا لسه؟ الحقيقة انا عارف ان في ناس كتيرة هتقول اني بهبد او بحكي خيال علمي، بس الحقيقة بتقول ان كل الافلام اللي شفناها في الماضي ما هي الا رسائل لشكل المستقبل هيكون عامل ازاي. السؤال، ايه سبب تغيير اسم شركة فيسبوك الى ميتا؟ الجزء القادم من الفيديو هيكون مجرد توقعات انا بتوقعها بناء على معطيات الواقع. على ما يبدو ان الضغط اللي حصل على شركة فيسبوك بعد تسريبات الابحاث والاتهامات اللي توجهت للشركة من بس منشورات تحرض على العنف بهدف الكسب المادي وعرض محتوى غير مناسب للأطفال، وطبعا عدم الأمان بالنسبة للخصوصية المستخدمين، وأشياء أخرى هتعرفها لو شفت حلقة سر توقف فيسبوك لمدة 6 ساعات. هتلاقي الرابط في صندوق الوصف. كل الحاجات دي أساءت لسمعة شركة فيسبوك، وابتدى يرتبط اسم فيسبوك في عقول الناس بأنها منصة خبيثة والقائمين عليها غير صادقين. ولكن تغيير اسم الشركة بالكامل لاسم جديد وتحجيم اسم فيسبوك من براند شركة لمجرد اسم منصة، دي حركة صايعة وذكية جدا، خصوصا لو كان اسم الشركة الجديد مرتبط بمشروع فكرته مجنونة ومحببة لقلوب أغلبية مستخدمي منصة فيسبوك، وكأنها رسالة للعقل الباطن أو اللاواعي إن زي ما غيرنا العالم بالفيسبوك هنغير العالم بميتا، وإن ده الفيسبوك الجديد. لكن طبعا مش هيحتاجوا كمان 17 سنة عشان يهيمنوا على العالم، لأن بكل بساطة مشروع ميتافيرس تم بناؤه اعتمادا على تحليل دقيق جدا لبيانات أكتر من 3.5 مليار إنسان على وجه الأرض، يعني نص سكان كوكب الأرض طبعا اللي هم مشتركين في فيسبوك. الحقيقة ان مشروع ميتافيرس مشروع مرعب جدا. كان في حلقة نزلتها بعنوان البشر الافتراضيون، مهم جدا تشوفها، وبرضو الرابط بتاعها في صندوق الوصف. واتكلمت عن ازاي بيتم نسخ شخصية وعقل البشر الحقيقيين لبشر افتراضيين من صنع الذكاء الاصطناعي. وقلت في الحلقة دي ان في شركات مهمتها تجمع البيانات وآراء واعتقادات الناس من خلال مواقع التواصل الاجتماعي وتحللها تحليل عميق بهدف انشاء بشر افتراضيين اللي على ما يبدو هيكون العالم بتاعهم هو ميتافيرس. ومع سرعة التطور على ما اعتقد هيتم تبديل النظارات بتاعة الواقع الافتراضي لشرائح صغيرة هيكون لها القدرة على الاتصال بالجهاز العصبي والمخ، والشريحة دي هتكون قادرة على بث صورة ثلاثية الأبعاد لمركز الإبصار في المخ، وبالتالي هتلاقي نفسك شايف حاجات من العالم الافتراضي مندمجة أو مدمجة مع العالم الحقيقي. ده غير إن الشريحة دي هتكون لها القدرة على قراءة كل الإشارات العصبية اللي متجهة من المخ للأطراف، وبالتالي يتم تحويلها إلى رد فعل محاكي في العالم الافتراضي. يعني ملخص الكلام، لو جيت رفعت ايدك في الحقيقة هتم رفع ايدك في العالم الافتراضي، مشيت هتمشي، حتى لو غمضت عينيك او اي انفعال عملته هيتم تحقيقه في العالم الافتراضي. خلاصة الموضوع، الامر مش مجرد لعبة ولا حاجة ترفيهية، ده عالم اشبه بالسجن الذاتي. ايجابيات المشروع ده الظاهر منه حاجات جميلة وهيسهل على الناس انجاز اشياء كتيرة جدا، لكن السلبيات مرعبة. وخليني اتكلم عن الاثار النفسية والاجتماعية اللي هيسببها المشروع ده.
الرعب الحقيقي انك هتكون مش محتاج تكون في العالم الحقيقي نهائيا، بل الابشع انك مش هتقدر تعيش في العالم الحقيقي، ولا هتقدر تقلع نظارة الواقع الافتراضي او البديل المتطور ليها اللي هيكون مفتاح الدخول في عالم وهمي من صنع مارك زوكربيرج. لانك بمجرد ما تقلع النظارة وترجع للواقع هتحس بالوحدة وبعدم الرضا وبالاكتئاب. الدليل على كلامي ده ان فيسبوك او انستجرام مجرد موقع على الانترنت او تطبيق بيعرض شوية صور ونصوص وفيديوهات، ولكنه اصبح ادمان لكثير من مستخدميه. وفي ناس حرفيا بمجرد ما تبعد عنه كام ساعة بيحسوا انهم ناقصهم حاجة كبيرة. تخيل بقى ان المتصفح ده هيكون عالم كامل على ذوقك وبالطريقة اللي تريحك وباسلوبك انت. وطبعا مخ الانسان لما بيربط السعادة باي شيء النتيجة بتكون ادمان هذا الشيء حتى لو كان مضر، يعني بالظبط زي المخدرات. وانك تكون متحكم في العالم الخاص بيك حتى كمان شكلك، وقادر تروح لأي حتة في العالم وتقابل أي حد في أي وقت، ده حلم محبب لقلوبنا جميعا بلا استثناء. لكن عشان يتحقق الحلم ده إيه اللي هندفعه في المقابل؟ ده موضوع الحلقة القادمة من تكنوميكس اللي هتركز على مصايب ورعب ميتافيرس. لو عايز تشوف الحلقة الجاية إن شاء الله أفكرك تدوس على سبسكرايب أو زرار اشتراك، والاشتراك ده بيكون مجانا مش هياخدوا منك فلوس يعني. ودوس على زر الجرس وفعله على اول. ويا سلام بقى لما تدعم الفيديو بالضغط على زرار اللايك او الاعجاب، واعمل نشر للفيديو على كل ما حساباتك على السوشيال ميديا عشان الكل يستفيد. اشوفكم ان شاء الله في حلقة قادمة من تكنوميكس، وسلام عليكم.